السلام عليكم. لما تكوني لسه جايه كده من عند الدكتور ويطلعوا كده ويقولوا لك احنا عايزين ناكل كيكه، ولسه جايه من عند الدكتور. طبعا انتوا شايفين ان الفيديو هنا مختلف. مش المطبخ بتاعي اللي انا بصور فيه ده. هنا كان مطبخ عند امي بتاع مرات اخويا. فقالوا لنا يا ما احنا عايزين ناكل كيكه. طب يا جماعه ما تروحوا تعملوا كيكه. لا، قال ايه عايزين ياكلوها من ايدي. طب ما انتوا بتعرفوا تعملوا، اعملوا انتوا. قالوا لا احنا عايزينك انت تعملي لنا الكيكه. قلت يلا بقى مش مشكله بقى هعمل لهم كيكه. وبعدين يعني انت زعلانه ليه؟ ما انت هتصوري، انت ما صورتيش حاجه النهارده، انت كمان هتصوري. قال لي بيشفقوا عليا يعني ان هو يخلوني اصور عنده، يعني انا هعمل ومش عايزين اصور يعني. قلت مش مشكله اصور معاكم الفيديو ده. طبعا انا كنت عامله صينيه، كنت هعمل يعني واحده بالبرتقال وواحده بالشوكولاته. وبعد ما عملت الصينيه الكيوت اللي انتوا شايفينها دي، رجعوا قالوا لا برضو اعملها لنا بالبرتقال زي ما عملت دي. طبعا الصينيه زي ما انتوا شايفينها. ارتفاعها مناسب على فكره حلوه، ولو انت حابه ان هي تبقى اعلى من كده ممكن تصغر الصينيه شويه. يعني هو مقدار الكيك نفسه اصلا كان قليل شويه في الكيك، بس بصراحه وحياه ربنا يا جماعه خرافه. شوفي طريه ازاي، عامله زي الاسفنجيه حرفيا، كانت تجنن اقسم بالله. كل اللي داق منها قال تحفه. تعالي بقى كده نبدأ بسم الله ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. اول حاجة كده نزلت بكوب من السكر، كوب وربع من السكر. تمام. الكوب اللي انا بعاير بيه الدقيق، بعاير بيه الزيت، بعاير بيه كل حاجة. تمام، يبقى كوب وربع من السكر، كوب زيت، وكمان معانا كوب لبن. طب انت ممكن تستخدمي عصير برتقال فريش وما احطش لبن، تنفع. ممكن تجيبي كيس عصير برتقال وتدوبيه في شوب من كوب من المية، وده برضو تمام. ماشي. هما هنا قالوا لي لا احنا عندنا لبن، احنا هنعمله ببرتقال وكمان برضو هنحط له لبن. تمام. فرحت حاطه كيس عصير برتقال ورحت حاطه كوب اللبن. يبقى انتي ممكن تعملي زي ما انا ما عملت. كوب من اللبن على كيس عصير برتقال. وممكن تحطي كيس عصير برتقال بتاع ده اهو شوب، او كوب اللي انتي عايرتي بيه عصير برتقال. تمام. صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. وحطيت هنا 4 بيضات، بس 4 بيضات بحجم صغير. يعني انت لو هتحطي 3 بحجم متوسط هتبقى تمام، انما هما هنا كانوا معايا رفيعين، فحطيت 4 من البيضات. تمام. وحطيت هنا كيس العصير اللي انا قلت لكم عليه. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. مش قادرة اقولك احنا كنا بنصور الفيديو ده كانت الدنيا مطرة والدنيا مقلوبة. وحطيت هنا كمان كوبايتين من الدقيق نفس الكوب برضو، وحطيت عليهم كيس بيكنج باودر او كيك شيف، المتاح عندك اعمليه. تمام. فضلت اضرب كده بالمضرب السلكة لحد ما السكر اختفى تماما. وهبدأ انخل المواد الجافة بتاعتي. تمام. من نجاح الكيكة ان انا لازم انخل الدقيق مرة واتنين كمان. تمام. هو هنا كنت نخلها، لا ما كنتش نخلها هنا، ما كنتش لسه نخلته تقريبا، انا هنخله دلوقتي. انا هنا نخلته. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. واللي ما اشتركش في القناة يشترك لي فيها فضلا منكم طبعا وليس امرا. اتمنى فيديو النهاردة يعجبكم، ولو عجبك ما تنسيش تدعميني باللايك والاشتراك في الفيديو في القناة. وكمان تعليق منك كده حلوة يشجعني ويكبر بخاطري وكمان يرفع الفيديو. هنا ابتديت ان انا نخلت الدقيق بتاعي، وهبدأ احرك الدقيق. طبعا انا كالعادة مفيش فيديو بصوره غير لما بنسى حاجة. طب انتوا انا نسيت، طب انتوا فكروني. المهم الحمد لله في اخر لحظة انا افتكرت. تمام. على فكرة لو عندك فانيليا برتقال ممكن تحطي، انا حطيت في الكيكاية ديكها فانيليا برتقال. معلش انا اسفة. بس طبعا لما لقيتها هي الكيكه، انا كنت ناويه اصور الاتنين، واحده بالبرتقال وواحده بالشوكولاته. بس طبعا رجعوا في اخر وقت وقالوا لك اعملي الاتنين زي بعض. تمام. فعملتهم ودخلتهم من ورا بعضهم زي ما قلت لكم كده. انا مسخنه الفرن. اول ما جيت اشتغل سخنت الفرن آه، قبلها ب10 دقايق. كل المواد اللي انا هشتغل فيها تكون بدرجه حراره الغرفه. ما ينفعش تجيب البيض وتعمليه كده او اللبن، لازم تجيبيها تريحيها. طبعا الطاسه هنا كانت معايا تيفال انا نسيت خالص، وكمان حطيت لها برضو معلقه زبده وبطنتها. بس هي لو تيفال هي مش هتلزق فيها من غير ما تعملي، بس انا نسيت خالص ان انا بشتغل في صينيه تيفال. تمام. هبدا بقى انزل الخليط بتاعي كله كده. صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. وادخلها على درجه حراره 170. هتاخد حوالي قولي مثلا كده تلت ساعه. تمام. ما بتفتحيش عليها الفرن ابدا بعد ما يمر
تلت ساعة، هي ممكن معاكي من تلت ساعة لحوالي نص ساعة، تمام، لحد ما يعدي تلت ساعة ما تفتحيش ابدا. لو احتاجت شواية بتعمليها، وما احتاجتش خلاص. هنا شايفة ارتفاعها كان روعة جدا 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 بجد يا جماعة. الكيكة دي وحياة ربنا كانت خرافة. وكده خلاص هبدأ بقى اطلعها من الفرن، وطلعتها زي ما انتوا شايفينها. طبعا انا كنت في البداية في الاول الفيديو كنت موراكم الاتنين على البوتاجاز، وجيت جبت دي قلت عشان اقطعها معاكم. آه اتمنى يا رب ان انتوا بتجربوها. بجد حلوة قوي يا جماعة، حلوة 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 بجد، اقسم بالله كل اللي كلها عجبته قوي. زي ما قلت لك، مش شرط ان انتوا تحطي فيها لبن، تقدر تحطي فيها عصير برتقال بكوب مية. يعني عصير فريش او عصير مثلا بشوية مية تدوبيهم، كله ماشي. شايفين؟ خرافة يا جماعة. اتمنى ان يكون فيديو النهاردة عجبكم. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.